غادي نشوفو proposition 1. Si f et j, deux fonctions continues en x0 appartiennent à R, alors alpha f plus bêta j tel que alpha bêta appartenant à R, f multiplié j, f sur j tel que j différent de 0, cette fonction est aussi continue en x0. يعني إلا كانت عندك دالة جوج داول مثلا f et j متصلين في واحد النقطة x0، alors إلا ضربتي شي عدد في f زائد شي عدد آخر في الجي، راه حتى هاد الدالة هادي عطيك واحد الدالة، دونك ديك الدالة حتى هي كونتيني اون اكس زيرو، بشرط يكون هاد اف و جي بجوج بيهم كونتيني. إلا كانت عندك اف و جي عاود بجوج بيهم كونتيني، اف مضروبة في جي حتى هي كونتيني. بالنسبة ل اف سور جي لا ديفيزيون دو اف باغ جي دير جي كي ديفيرون زيرو، حيت حنا عندنا فما جوج الحاجات ما خصكش تعمل. من تحت الجر خصو يكون أكبر أو يساوي زيرو، وما تقسمش على الزيرو. هاد جوج الحاجات هما اللي ما خصكش تعمل، هادو هما اللي ما خصكش تعمل. من تحت الجذر ما خصوش يكون عدد سالب وما تقسمش على الزيرو. متفقين؟ دونك في هاد الحالة هادي جي خصها تكون ديفيرون ديال زيرو. ألوغ في هاد الحالة كنقولو بلي هاد السيت فونكسيون هادو أوسي كونتينيو إكس زيرو. وبالنسبة لهاد الخاصية هادي كنقولو بلي لا كونتينيتي إي أون فورم لينيير. علاش؟ حيت كتفيريفيلي هاد لابولاسيون هادي. ألوغ دابا غادي نشوفو واحد إكزومبل. Exemple 3. Soit f et j, deux fonctions définies sur R par tana f de x كتساوي 0 si x كتساوي جوج x carré moins 2x si x différent de 2 j de x est égal à 1 si x est égal à 2 x2 moins 2x plus 1 si x différent de 2. يعني الدالة définie f et j définie en 2. هنايا g et f n'est pas défini en 2. Première question, montrer que f et j sont continus en 2. Deuxième question, montrer que 2f plus 3j يعني إلا لاحظتو الألفا وبيتا خداو هما لي نومبر، يعني هاد الدال مثلا طا باغ اكزومبل طالب جوج، ألفا طالع جوج، 3 طالب بيتا، et f في j et f sur j sont contenus en 2. Alors دابا ندوزو للسوليسيون. دونك هنايا أول بروميير كيسيون شنو قلنا بين بلي f est contenu en 2 ياك، نبداو نكتبو له اون اف دو اكس. الوغ نكتبو اكس اف دو اكس شحال القيمة ديالها؟ عطانا 0 سي اكس كتساوي جوج، هنايا اكس او كاري موان 2 اكس سي اكس كديفيرون ديال 2 ياك. الوغ باش نبينوها بلي اف كونتيني اون 2 لا ليميت اكس لا ليميت كتساوي صفر متفقين ديال 2. بالنسبة هنايا x est égal à 2 يعني f défini en 2 يعني f ديال 2 شحال تساوي لي هي 0. وهنايا كنحسب لا ليميت حيت x ديفيرون ديال 2 لا ليميت ديال x كطون فيغ 2 f ديال x شنو هي كتساوي لا ليميت ديال x طون فيغ 2 غنعوض x دو x بالقيمة ديال 2x x au carré moins 2x اللي شحال تساوي هنايا هي جوج au carré moins 2 3 2 هي 4 moins 4 égale à 0. Alors la limite تساوي 0 f2 كتساوي 0. alors la limite هي x كطون فيغ 2 f دو x يعني النهاية شنو كتساوي الصورة f2. donc f est continu en 2. لا لاحظت واحد الحاجة في الكور دائما كنحاولو نعطيو لي زيكزومبل لي ساهلين، يعني بحال مثال لا ليميت إذا لاحظتو كنعطي فورم ديتيرميني با انديتيرميني. علاش؟ حتى الناس اللي باقا بشويه بالمشاكل ملي كتجيهم شي قضية قاصحة شويه متفقين. أما بالنسبة للتيدي ولا لي زيكزارسيس ديال لي كونترول ديك الساعة غادي نشوفو في لا ليميت غنشوفو لي فورم انديتيرميني متفقين. بالنسبة لي باقي كنشوفو لي زيكزومبل ساهلين. علاش؟ شنو الهدف من هاد التسوية ديال لي زيكزومبل؟ باش نفهمو فيهم هاد لي بروبوزيسيون ديفينيسيون، ماشي باش نخرجو حنا لي فورم انديتيرميني. اما بالنسبه باش نخرجو لي فورم انديتيرميني هذاك الدرس اخر متفقين. دونك هنايا غير كنحاولو هاد لي زيكزومبل كنحاولو نفهمو بهم هاد لي بروبوزيسيون، ماشي كنحاولو نفهمو بهم لي فورم انديتيرميني. يمكن هاد لي زيكزومبل ميمكنش نفهمو بهم درس اخر، حنا استخدمنا هاد لي زيكزومبل الهدف منهم هو نفهمو هادشي هذا اللي كنعملو متفقين. ماشي شي واحد يقول هاد لي زيكزارسيس راه ساهلين، هادو راه غير لي زيكزومبل باش كنفهمو بهم هاد لي بروبوزيسيون ديفينيسيون. اما بالنسبه للتيدي هاديك سنشوفو شي حاجه مزيره شويه.
Donc d'abord غادي ندوزو قلنا f est contenu en 2. دابا غادي ندوزو ل g de x. Alors بالنسبة ل g de x شنو قلنايا هي واحد si x est égal à 2. هنا عندنا x au carré moins 2x plus 1 si x est différent de 2. هنا x كتساوي جوج يعني f ديال 2 كتساوي واحد. هنا x différent de 2 يعني هنا ليميت la limite x كتون vers 2 f de x اللي هي la limite et x كتون vers 2 ناين هاد x هاد f de x انا هاد القيمة ديال moins 2x plus 1. alors غادي نعوضو هي 2 au carré moins 2 croix 2 plus 1 est égal à 4 moins 4 plus 1. 4 moins 4 0 égal à. alors نحسب في النهاية عطاتني هي الصورة. alors la limite x كتون vers 2 f de x شحال ساوتلي f ديال جوج. donc f i continue ايش en 2 صافي. donc عفوا هنايا جي هنايا جي زي ناقصنا بقينا مع f. alors بالنسبة لهنايا جي بالنسبة لهنايا جي صافي. alors donc j est contenu en 2. إلا كنا جبرنا النهاية كالديفيرون ديال الصورة نقولو بلي f est contenu en 2. première question سالينا منو جبرنا بلي f et g sont contenus en 2. دابا غندوزو deuxième question montrer que هادي وهادي sont contenus en 2. شنو sont contenus النهاية كتساوي الصورة نفس الخطوة. deuxième. alors غنحسبو حنا الصورة ديال هاد. أول حاجة غنبداو 2f plus 3g. نبداو بهادي الأولانية. أول حاجة غنحسبو لي الصورة 2f plus 3g ديال اش؟ ديال جوج. حيت حنا خصنا نبينو كونتينيو في الجوج. الوغ هذا غنصاوبو هادي بحال واحد الدالة بحال هادي كاملة هي بحال مثلا نتصورو هي هاد الإفادة هي دالة واحدة صافي. الوغ هادي شنو غتساوي؟ هي جوج اف ديال جوج حيت هاد جوج غتدخل لهادي وغتدخل لهادي زائد 3 جي ديال جوج صافي. دونك جوج اف ديال جوج اف ديال جوج شحال هي؟ هي الزيرو. جوج مضروبة في زيرو زائد 3 جي ديال جوج شحال هي؟ هي الواحد. الوغ هادي عطيني زيرو زائد 3 هي 3 صافي. دونك الصورة ديال هاد الفونكسيوني عطاتني هي 3. دابا نحسب الليميت لا ليميت ديال اكس كتون فيغ 2 2 اف بلس 3 جي دو اكس اللي هي شنو كتساوي لي لا ليميت اكس طون فيغ 2. هاد اكس غتدخل ليهم كيما دخلت جوج على هذا تدخل اكس على هادي غدير جوج اف دو اكس بلس 3 جي دو اكس صافي. اللي عطيني لا ليميت اكس كتون فيغ 2 جوج. هي ملي كتكون عندي اكس ديفيرون ديال 2 يعني غنستخدم هاد الفونكسيون هادي هي اكس 2 موان 2 اكس زائد ولا كتبغيني احسن زائد ياش 3 فوقاش جي ني با ديفيني اون 2. هي فهاد الفونكسيون هادي هي اكس 2 موان 2 اكس بلس. كنتمنى تكونوا هاد الساعة فاهم شنو كنعمل حيت راه ماشي شي حاجة كبيرة. هاد الساعة باقي ما عملنا والو هنايا غير زدنا جوج لي فونكسيون. الوغ هنا حسبنا ليماج اف و اف عطاتني هاهي ليماج ديال جوج ليماج ديال جي. مشيت انا للدالة ديالي كنشوف فيه الدالة معرفة جبرت الدالة معرفة في جوج كتكون الزيرو هنا في جوج كتعطيني الواحد هو 9. جيتني النهاية خص النهاية كتكون ديك البوا ما كتساويش من لونسول ديفينيسيون. الوغ غادي نمشي باش نعوض اف دو اكس و جي دو اكس ما نعوضهاش بهادي غنعوضها بلي فونكسيون لي كتكون لي با ديفيني في جوج. ديس هاد الفونكسيون هادي والفونكسيون ماشي شي حاجة. دابا غادي نعوض عادي هي جوج هادي جوج او كاري ناقص دابا في ماشيكس اكس غنعوضها بجوج جوج زائد 3 جوج او كاري موان 2 بلس 1. هادي يعطيني جوج 4 ناقص 4 زائد 3 4 ناقص 4 زائد 1.
هادي شنو عطيني؟ هي 2 في 0 زائد 3 في الواحد اللي هي 3 زائد نوضحوها أكثر 0 زائد 3 اللي هي 3. الوغ نحسب النهاية بحسب الصورة شنو جبرتهم تساوي 3 3 شنو غادي نقول؟ الوغ لا ليميت x qui tend vers 2f plus j plus 3j de x est égal à 2f plus 3j ديال 2 متفقين. donc f donc 2f plus 3j est continu en 2 متفقين. donc 2f plus 3j est continu en 2 صافي. إذا هاينا باغا نتعب بحال نقول لك واحد ديمونستراسيون لهاد الأولانية بالسمال خاطئ. دابا غادي ندوز عاوتاني سميتو اف جي نفس الميل. هاهي عاود بالنسبة لهنايا اف في جي. الوغ عندك هي اف ديال جوج في الجي ديال جوج ياك. اف ديال جوج هي 0 الجي ديال جوج هي الواحد 0 في واحد 0. دابا غندوز لا ليميت اكس كطون فيغ 2 اف دو اكس في جي دو اكس اللي هي لا ليميت اكس كطون فيغ 2 اف دو اكس. غنعوضو القيم ديالها اللي هي اكس او كاري موان 2 اكس. في لا ليميت كندي الفونكسيون ني با ديفيني فيها يعني صافي. دونك كيما شفنا اكس غنعوضوها ب 2 يعطينا 2 او كاري موان 2 كروا 2 2 au carré moins 2 croix 2 plus 1 يعطينا 4 moins 4 4 moins 4 plus 1 يعطينا 0 multiplié par 1 égal à 0. alors la limite عطاتنا كتساوي الصورة donc f g est continu. alors la limite x qui tend vers 2 de f de x j de x est égal f dl 2 j de. donc fj est continu en 2. D'abord غادي ندوزو f sur j. Alors بالنسبة f sur j tel que j est différent de 0. alors d'abord غادي نديو f sur j f2 j2 f2 شحال هي 0 j2 شحال هي 1 0 sur 1 égale à 0. دابا نحسبو لا ليميت x tend vers 2 f de x sur j de x اللي هي لا ليميت x tend vers 2 f de x شحال هي x au carré moins 2x j de x شحال هي x au carré moins 2x plus 1. alors كما شفنا x غنعوضو ب 2 هي 2 au carré moins 2 croix 2 2 au carré moins 2 croix 2 plus 1. alors 4 moins 4 4 moins 4 plus 1 هي 0 sur 1 اللي هي 0 هاي اللي هي 0. alors ملي حسبنا لا ليميت بانها كتساوي الصورة دونك شنو غنقولو alors f alors la limite x qui tend vers 2 f de x sur j de x est égal f sur j de 2. donc f sur j est continu en 2. donc كما شفنا deux fonctions continues فواحد البوان. alors جبرنا alpha f plus bêta j اللي حطينا في الحالة 2 3 f j f sur j tel que j différent de 0 sont continus حتى هما بداك البوان متفقين. إذا دابا غادي نشوفو تاني بروبوزيسيون soit f une fonction et x0 appartient à R.
f est continu en x0 si et seulement si la limite de x tend vers x0 plus f de x est égal la limite x tend vers x0 moins f de x est égal à f de x0 كما قلنا قبيله. et d'ici n'importe x0 appartient à r غتبان بلي عندها الضغوة ديالها وعندها ابروش ديالها. يعني شنو قلنا باش تكون كونتينيو ستكون لا ليميت يعني ليماج ديال لي بوين اللي كيبروش x0 كيساويو ليماج ديال x0 بالنسبه لديك ليماج اللي كيقربوا ل x0 شنو هما؟ كاينه ليماج ديال لي بوين اللي كيقربوا ل x0 على اليمين وكاينه ليماج ديال لي بوين اللي كيقربوا على اليسار ديال x0. الوغ خاصك تجبر ليه اليمين حتى لليسار يساويو الصوره ديال x0 صافي. دونك غادي نشوفو واحد اكزومبل. Avec exemple 4, soit la fonction f définie sur r par f de x est égal à 2 moins x carré si x inférieur ou égal à 1, x équivalent plus x moins 1, c'est x supérieur strictement à 1. Montrer que f est continu en 1. Donc, attendons, les limites ou les يسار 1 معرفة fonction de fonctions. La fonction معرفة de fonctions. Alors, شنو هي x inférieur ou égal à 1 يعني المعنى ديالها هي إكس ني كتنتمي موال لانفيني واحد أصغر أو يساوي يعني واحد. ها واحد دونك موال لانفيني بلوس لانفيني حنا عندنا أصغر ها هي أصغر أو يساوي إذن واحد داخل. بالنسبة هنايا عندنا إكس سوبيريور ستريكتومون يعني إكس أبارسينال واحد بلوس لانفيني حيت أكبر قطعا واحد ما دخلش يعني هاي موال لانفيني ها بلوس لانفيني ها واحد دونك ها هما واحد ما دخلوش علاش ما دخلش في المال. الوغ غادي شنو المعنى ديالها يعني إكس أبارسينال موال لانفيني هنايا إكس أبارسينال واحد بلوس لانفيني. دونك إكس زيرو في هاد الحالة شنو هي واحد. بالنسبة فين غادي نحسب الصورة وفين نحسب النهاية؟ بالنسبة للصورة غادي نحسب هنا علاش؟ حيت النقطة هنا داخلة في المال كما قلنا في ديك الغومة راه مهمة بزاف. مابقاش نحسب أنا الصورة هي ملي كتكون ديك النقطة كتنتمي للمجموعة التالية. ملي كتكون مكتنتميش لونسومبل ديفينيسيون ديال اف متحسبش الصورة بديك الحالة. هنايا ليماج ديال اف غناخدو بهاد الفونكسيون علاش؟ حيت واحد كتنتمي للمجموعة التالية. بالنسبة لهنايا منحسبش الصورة اتفقنا. وهنايا يسار نقطة وهنا يمين نقطة. إذن غادي نبداو الصورة. إذن الصورة شنو هي؟ اف ديال واحد قلنا هنايا واحد داخل في المجال ألوغ غنستخدم هاد الفونكسيون هادي اللي هي جوج موان زان أو كاري يعني فيما شفت إكس غنعوضو بواحد اللي هي واحد أو كاري اللي هي واحد. وبالنسبة لا ليميت ديال إكس طون فيغ أن موان على اليسار فين هي الدالة معرفة في النقطة على اليسار بواحد. هاد الدالة هادي اف دو اكس هي ملي تشوف أصغر يعني اليسار أكبر اليمين اللي هي شنو عطيني لا ليميت اكس طون فيغ أن موان ديال دو موان اكس فيما شفت اكس غنعوضها بواحد اللي هي واحد ناقص واحد أو كاري اللي هي عفوا هنايا جوج دو موان زان أو كاري اللي هي أن أو كاري اللي هي أن. الوغ دابا غادي ندوز لا ليميت ديال اكس طون فيغ ان بلس اف دو اكس. ملي كيعطيني هو الداله معرفه بواحد الفونكسيون ديك الساعه غادي يسالك احسب غير ليميت ديك البوان علاش حيت ديك البوان فيها اليمين واليسار. بالنسبه هنايا ديك شي ديتاي يعني اليمين بوحديتو واليسار بوحديتو الوغ نخدم بهذا. دونك هنا يمين نقطه واحد نستخدم الفونكسيون هادي حيت انا عندي اكبر من واحد. دونك هي لا ليميت ان بلس يمكن يسمى اكس طون فيغ ان بلس ولا يسمى لي ان بلس f de x, alors on a x est cube plus x moins 1. Alors faut me chercher x, on a 1 alors que sur 3 plus 1 moins 1. Il y a 1 plus 1 moins 1. هذه كتمشي مع هذيك تبقى واحد. alors جو رسم لي الصورة كتساوي النهاية على اليسار كتساوي النهاية لليمين. دونك شنو غنقول f كتعني x 0. alors la limite x tend vers 1 moins f de x est égal la limite x tend vers 1 plus f de x est égal f de 1. Donc, f i continue faire continue en 1. صافي. دونك واحد الملاحظة ملي كيعطينا الدالة معرفة في البوان
وديك البوان فيها اليمين واليسار. دونك كنحسب غير نهاية واحدة. ملي كيعطينا على اليمين وعلى اليسار الوغ ضروري كخصني نحسب على اليمين كنحسب على اليسار.